مرحبا بكم في صحتك تامك. اليوم جبت لكم من أكثر المواضيع شيوعا ألا وهو الشاخر. يكون الشاخر في أغلب الأحيان طبيعيا، ولكن قد يكون مشكلة مزمنة عند بعض الأشخاص. من أسباب الشاخر البدانة، تدخين أو شرب الكحول، وضعية نوم كالنوم على الظهر، انسداد المجاري الهوائية الأنفية نتيجة الحساسية أو التهاب الجيوب الأنفية أو الزوائد الأنفية، ضعف توتر عضلات الحلق واللسان، ارتخاء الحنك أو الها، الحرمان من النوم. وقد يكون الشاخر عرضة لانقطاع النفس النومي، حيث يجعلك تعاني من توقف التنفس مؤقتا أثناء النوم، فرط نوم نهارا، صداع صباحي وارتفاع ضغط الدم، التهاب الحلق أو جفاف الفم عند الاستيقاظ، شعور بآلام الصدر ليلا، كثرة التبول ليلا. عند الأطفال ضعف التركيز والأداء المدرسي أو المشكلات السلوكية. علاج الشاخر يكون حسب السبب. العلاج المنزلي عن طريق تغيير نمط الحياة، وذلك من خلال الحصول على قسط كافي من النوم على الجنب وليس الظهر، رفع رأس السرير بالاستعانة بالوسادة، استخدام شرائط الأنف أو موسع الأنف، تجنب شرب الكحول، الإقلاع عن التدخين وتجنب تناول المهدئات قبل النوم، الحفاظ على وزن معتدل. العلاج الطبي الاستعانة بطبيب مختص حسب الحالة. علاج الحساسية المزمنة، تصحيح المشاكل الهيكلية التشريحية في الأنف، إجراء عملية على الهواء والبلعوم. أحبتي في الله، وين ما كنتم نحبكم بزاف ونستناكم جمو أبوني للقناة، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد إن شاء الله. دمتم أصحاء.